السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم كات جيمز اللي أني كات جيمنج. قناتي الأولى راحت، لا حد يحكي لي عنها، سالفة طويلة. إن شاء الله في المقطع القادم أسوي لكم. حبيت أطمنكم أني رجعت لليوتيوب، ما راح أعوف اليوتيوب طول حياتي. مقاطعي راح تكون كلاش اوف كلانس، راح تكون هاي اللعبة الكلاش اوف كلانس، راح تكون هاي اللعبة اللي أحبها أني. راح تكون بالأخص القناة راح يبدأ أول فيديو ببجي موبايل. ببجي موبايل هي الألعاب اللي أنا ذبحت نفسي عليها وما نزلت. عاد إجا هذا التليفون الجديد ونزلت، بس راح تستغربون ليش ما نزلت لنا بهذيك القناة ببجي موبايل. قلت لكم على المقطع الجاي اشترك يعني احكي لكم. فهسه يا شباب انا حبيت اطمنكم يعني، بس انا رجعت للقناة واتمنى الكل تشترك بالقناة. اريد اوصل مثل ما كنت قبل، اريد بثوث مباشرة تجي، اريد اشكال والوان يجيني بهاي القناة. دعم، اريد دعم مو اسطوري يا شباب. اريدكم تدعموني ايها الاساطير يا متابعين في هذيك القناة. في النار اني دعمتك ودعمتني. تخيلوا يا شباب اني من هذا المقطع بعد ما شفت اليوتيوب خلاص، بعد ما شفت هذا الفيديو خلاص. شوف كم مقطع، عدوا وياي: 1 2 3 6 27 مقطع ما شايف عن فلفل نار. وات ذا فاك، مو فلفل نار يا الطيب. 27 مقطع ما شفت عنه يا اخي. ازعجتونا، اشغلتونا يا ما نصير نقول. المهم خلينا نشوف هذا البث. وش فيه البث؟ نعلم ما. المهم يا شباب، هذا المقطع اريد يصل هذا الشخص. راح اكتب له اني انا رجعت للقناة، قناة جديدة، اشترك بقناتي. راح انزل فيديو احكي لكم شنو قصتي بالفيديو الجاي. هكتب له ادخل اشترك عندي. ادخل اشترك عندي. هرسل له هذا المقطع وهو يستاهل هذا المقطع. فيا يا شباب، احنا وصلنا لهذا المقطع. لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. مع السلامة. اهم شي الاشتراك واللايك.